مساء الخير، هنا المحبة سنتر. أهلا بيكم في حلقة جديدة. آه، أول حاجة بنرحب بالأستاذ بسام حبيب، عضو جديد في المحبة سنتر. عضو جديد في المحبة سنتر. تاني حاجة طبعا أحب أتكلم عن ال ACT. ال ACT so far ناجح جدا، وأغلب الأولاد اللي جم خدوا ما بين 3 أو 4 أو 5 درجات زيادة بعد ما اتعاملوا معانا، ودي حاجة كويسة جدا. شكر جامد لمجهود ليديا اللي هي تعتبر صاحبة أو اللي هي الشيرمان بتاعت المحبة سنتر. وشكر تاني آخر لإريني للمجهود اللي هي بتعمله في الواقع. يعني الأسبوع ده كنا فرحانين في أحد الطلبة جاب 28 درجة في الاي سي تي، فده فرصته كويسة أوي. في بعض إعلانات حاجات عايزين نقولها الأول. فاندر بيلت اللي جاله اللي كان عنده كورونا والاختبار بتاعه كان إيجابي، يقدر يروح للمعامل هناك، وفي عندهم اختبارات وحاجات تانية لمجرد في الأبحاث بتاعتهم. رقم التليفون بتاعهم 615-343-8010. ليديا هتنزل التليفونات دي على الويب سايت بتاعنا، بس يعني دي فرصة كويسة بالذات للي جات لهم الكورونا إن هم يروحوا وياخدوا الاختبارات التانية، ودي يعني بتساعد الناس اللي هم بيجي لهم الكورونا بعدين أو كده، إن هم يتم شفائهم سريعا يعني. الحاجة التانية الهيد ستارت في ناشفيل، بس اللي أنا بتكلم عليه في ناشفيل لسه عندهم انرولمنت إن كنتوا تخشوا وتودوا أولادكم الهيد في ناشفيل. فالنمرة بتاعتهم برضه هتكون موجودة 615-741-4849. الحاجة الثالثة ودي مهمة جدا، الكي مارت هيعمل فلوس شوت اللي هو في أنتياك يوم 19 نوفمبر من الساعة 10 صباحا ل6 مساء. حتى لو انت في العربية تقدر تاخد الحقنة بتاعة البرد، ودي مجانا، او تقدر تروح اي مكتب صحة في ناشفيل في اليوم ده وتاخد الشط دي مجانا. الموضوع ده يوم 19 نوفمبر فقط، مش كل يوم. في مكانين، واحد في ناشفيل وواحد في شارلوت، ممكن لو حد عايز يروح فيهم. دي النهارده معانا حلقة جديدة مع منظمة فور نون بروفيت برضو زينا، وبيحاولوا يتعاملوا مع المشاكل بتاعة الموظفين في الأشغال، أو كمان تعليم الناس في الأشغال إزاي يتبعوا القوانين والكلام. معانا مس سيسيليا برادو، وهي اللي هتبتدي معانا الحلقة، والأستاذ أشرف هيترجم. هنبتدي دلوقتي. نهتم بأسئلتكم. لو حد عنده سؤال يتأكد إن السؤال جوه الموضوع اللي احنا بنتكلم فيه لو سمحت. الموضوع كبير، واحنا هنتكلم عن إزاي تتعامل مع الشغل بتاعك من خلال القوانين بتاعة الشغل، وإيه اللي هو في صفك وإيه اللي هو مش في صفك. شكرا. اتفضل يا أستاذ أشرف. Hi Cecilia, how are you doing? Hi everyone, I am very happy to be with you all today. My name is Cecilia Prado and I am a co-director at Workers Dignity, which is a workers center based in Nashville, Tennessee. Thank you. هي اسمها سيسيليا برادو، وهي شغالة في اورجانيزيشن زينا بالظبط، منظمة لا تهدف إلى الربح زينا، بس ليهم تخصص معين اللي هو هم اسمهم Worker Dignity، يعني كرامة العمال. العمال كل ما بيختص ليهم في العمل ايه المشاكل بتاعتهم
ليديا هتكتب لكم في الكومنتات التليفون بتاعهم لو حد عايز يتصل يستشيرهم في اي حاجه. الناس مرحبين جدا، وممكن نبعت كمان الايميل بتاعهم. Okay, Cecilia, since we have too many viewers right now, we will go ahead and start direct with the question. And after we finish the question, as we prepare it for you, if you can please, we will be recording and write it down all the question coming in the comment. This way, if anybody have any question or something we didn't talk about it, we will go ahead and ask you for it, please. Okay? Okay, thank you. Okay, what is the worker dignity non-profit organization is? Yeah, so Workers Dignity is a nonprofit organization. It is an organization that supports workers that want to create change or want to solve problems at their workplace, their industries, or their communities. منظمة زي ما قلت لكم منظمة حقوق العمال أو كرامة العمال هي منظمة غير لا تهدف إلى الربح زينا زي ما قلت لكم، وهو كل همهم إن هم يحلوا مشاكل الناس اللي عندهم مشاكل في الأشغال بتاعتهم. المشاكل اللي في الأشغال ديت هم بيحاولوا يحلوها عن طريق إن هم بيسألوكوا أسئلة: إيه طبيعة العمل؟ إيه قوانين الشركة عندكم؟ وخلي بالكم يا جماعة، دي مش يونيون زي ما بيقولوا، دي مش نقابة عمال، عشان في ناس كتير طبعا واتش ار كتير بيهتموا جدا ان ما يبقاش في يونيون في الشركة بتاعتهم وبيعملوا الموضوع دوت. فده مش يونيون، دي مش اليونيون. I just explained to them, Cecilia, what is work dignity is, and I just to be clear with everybody, you are not a union, which a lot of company HR rules or any rules doesn't allow the union to be in their organization. Okay, what is the worker dignity mean, and what kind of service you give it to them specific? Yeah, so we are, as I mentioned, we support workers that want to create change or solve problems. We use a specific type of technique to create change, a specific theory of change, which is organizing. We believe in deep organizing, and what that means is that we believe that the folks, the people who are directly affected by an issue or a problem are the best equipped to lead the fight for systemic change, right? So that is, I can start with that, and then I can give you some time to translate, or do you want me to go all over it? هم من ضمن أهدافهم طبعا يا جماعة زي ما هي قالت إن هي بتعضد العمال، بتشوف ايه مشاكلهم بالظبط، بتقدم لهم النصح والارشاد اذا كانوا محتاجين ان هم ياخدوا خطوه معينه، يلجأوا للمدير بتاعهم، يلجأوا لاداره الشؤون العاملين اللي هي الاتش ار في الشركه بتاعتهم. فيعني هي بما معناه بتنظم عمليه الشكوى نفسها وتفهم اللي بيشتكي ايه المشكله بالظبط وازاي يقدر يحلها. فده يعني ده الهدف بتاعهم. Go ahead, Cecilia. Yeah, so what organizing really means, right, in the more technical sense, is that we first are engaged in identifying our community, identifying their problems. We bring our community, we create spaces for the community to speak on what their needs are, what their problems are. And then we design campaigns using different tools, strategic tools, in order to create change or solve the community's problems. We see workers as people with specific communities and identities that they bring onto the workplace. And we don't think that it is possible to separate a workers' community or a workers' identity with who they are as workers.
And because of that reason, we have different programs and campaigns that are focused both in the community and also in work sites and industries. And the way that اوكي I'm sorry. بعض القوانين طبعا اللي هم بيحددوا المشكله ايه هي، ازاي المشكله دي بتاثر عليك كعامل في الشركه، ازاي بتاثر على المجتمع اللي حواليك، وبعديها بيقدروا يعملوا فصل ما بين مشكلتك وما بين الحل بتاعها. وممكن عن طريق التغيير وان الناس يبقى عندهم معرفه بحقوقهم بالظبط، ده بيخدمك وبيخدم المجتمع بتاعك، وبيفصل ما بين العامل والمنظمه بتاعته، بحيث ان ايه هي الواجبات اللي على حضراتكم، ايه اللي المفروض تعملوه، ايه اللي المفروض تتبعوه. فهي ناحيه تنظيميه بحته تفهمك بالظبط تعمل ايه، تفهمك ما تعملش ايه. Go ahead, Cecilia. Yeah, so we go out there in the community, we do outreach, we try to identify leaders within the community, and the people that come into Workers' Dignity, we try to make sure that we are developing them as organizers and as leaders and empowering them to lead their own fights in their community or at their work site or industry. هم من ضمن الحاجات اللي هم بيعملوها برضو بيحاولوا يدوروا او بيجدوا ناس يعني بيعتبروا زي قوات بيقودوا حاجات معينة في المجتمع، منظمات، هيئات، بيحاولوا عن طريق التعاون مع الناس ديت ان هم يخدموا اكتر قطاع من العمال في تينيسي بدون اي معطيات او بدون اي يعني مقابل مادي. هم بيبصوا للموضوع ده بناحية معنوية بحتة. زي كده المحبة سنتر بنقدم خدمات معينة وبندور للناحية الخدمية البحتة، فهم يعتبروا نفس الهدف تقريبا زينا بس متخصصين في الموضوع ده. And some of the more specific programs that we have a wage theft and a workers' compensation program that is for any worker that has experienced wage theft or that is currently dealing with an uncompensated workplace injury. And through the programs, they learn how to navigate through the workers' compensation system or lead their own public pressure campaign to recover their wages. We also support workers that want to organize their workplace without a union. And currently we have an industry-wide construction campaign to organize all of non-union construction workers in Nashville, because Nashville is a very dangerous city for construction workers. اوكي، من ضمن الحاجات اللي بيهتموا بيها جدا تحديد الدخل بالساعة للموظفين، وهل دوت اللي بياخدوه ده حقهم ولا لا، الحد الأدنى والأقصى في الأجور. من ضمن الحاجات دي هم بيبحثوها طبعا وبيعرفوها عن طريق الناس اللي بتيجي تشتكي. في ناس بتجيلهم في مشاكل كتير طبعا، زي الناس اللي بتشتغل في الكونستراكشن اللي هو البناء وكده وبناء البيوت، لان هم بيعتبروا ان ولايه تينيسي من الولايات المعدل الاصابه للناس اللي بيشتغلوا في ناحيه الانشاءات دي عاليه شويه. فبينصحوا العمال دول لما يبقى عندهم اصابات يقدروا يعملوا ايه، وايه الاماكن اللي يتوجهوا لها عشان يقدروا ياخدوا حقوقهم من الشركه اللي مشغلاهم في موضوع الانشاءات او المباني ده. Okay, I'm going to ask you the second question. What is our history in Tennessee about the worker dignity? The history of workers' dignity in Nashville, well, it was founded in 2010. It was founded because people were asking for a worker center. There was a need. I believe, I wasn't there, but I believe everything started with a campaign with car wash workers that were asked to show up for a whole 8-hour shift, but were only compensated when a client, so a car, will show up to the car wash.
اوكي، هم ابتدوا سنه 2010، وهي ما كانتش موجوده طبعا في الوقت دوت. بس هم ابتدوا بموضوع الناس اللي بيغسلوا العربيات، وكان بيشتغلوا 8 ساعات، لمده 8 ساعات يعني معاهم في موضوع غسيل العربيات دوت. فهم ابتدوا، كانت بدايتهم في الموضوع ده، كانت بدايتهم كده يعني. فانا بسالها ايه هو تاريخكم في تينيسي، يعني من امتى انتوا شغالين، او ايه الحاجه اللي ابتديتوا بيها؟ جو هيد سيلي. The Yeah. second, yeah, the third question will be, what is the main issue, and the main issue with the worker, usually, as your experience, guys, with the worker, between the worker and their organization, what is the main issue? Sometimes the work or the organization taking, very, very, massive action against the worker, and we need to know exactly how is the experience with this stuff, like if the work takes some of the action against the worker, what they need to do at this time. So I want to make sure I understand the question. What can a worker do to protect themselves from retaliation? Was that the question? Yeah. Mm-hmm. Well, so one thing that I want to make clear first is that Tennessee has some of the worst labor laws in the country. There are many groups that represent the interest of business people have been lobbying politicians to have it this way, right? Among the many oppressive labor laws existing in Tennessee right now, there's a law that says that an employer can fire you without any reason. So when we are protecting ourselves from any kind of retaliation or abuse from the employer, it's important to keep in mind that if I, as a single person, as a single employee, speak up, there is a risk of being fired, of losing my job. However, under federal law, there is the NLRA, the National Labor Relations Act. That law is also known as the right to organize. That law tells you that if you have 2 or more workers taking action together and asking for change to their employer, they are protected under federal law. So if I myself as an individual worker go and stand up for my rights to the employer, I might risk losing my job. If I go with 1 more worker and come up with demands to my employer, preferably written and signed, then we have legal protection. Now, my employer can still fire me, but we are protected under federal law, and we can use this to file an NLRB claim known as an unfair labor practice. Okay. Yeah. I'm just asking you about what you just said. Does the second person, if the second person is related to the first person, it work? Many people like cousins and husband and wife working in the same place. So if the complaint came from 2 related by blood or by as a relative or something, it's stayed the same under the federal law? Yes, so if they're both, if the husband and wife or cousin, even if they're family members, if they're both workers of the same employer, that is protected activity under the National Labor Relations Act. اوكي. في سؤال مهم جدا سألناه لها، اللي هو ايه هي الشروط التعسفية الشائعة اللي بيعملها أرباب العمل أو أصحاب العمل في ناشفيل ضد العمال بتوعهم. وأستاذ يوسف كمل السؤال وقال لو واحد ومراته أو واحد وأخوه أو ابن عمه
بيشتغلوا في نفس الشركة والاثنين عندهم نفس المشكلة وحصل لهم نفس الحاجة، هل من حقهم الشكوى بتاعتهم ديت تبقى في حماية القانون الفيدرالي؟ هي قالت أيوه. أدام بيشتغلوا في نفس الشركة وهما الاثنين عمال، هما الاثنين اتضروا نفس الضرر، ممكن هما الاثنين يتوجهوا ان هما يرفعوا قضية او ايا كان كيس او اي حاجة ضد الشركة ادام الاسباب تقريبا واحدة. هي قالت ان الناس من حقها هنا اصحاب العمل يعني الشركات من ضمن قوانين تينيسي ان هو ممكن يفيرك بدون اي اسباب، يعني يرفدك من الشغل بدون ابداء اي اسباب. طبعا لما بيحصل الكلام ده معاك بيبقى حاجه زي ما بنقول عليها في مصر اللي هو الفصل التعسفي اللي بدون سبب. لو حصل الكلام ده معاك في قانون فيدرالي بيحميك ويحمي حقوقك. قانون فيدرالي يعني على كل الولايات، بما ان تينيسي فيها حاجه بتقول كده ان صاحب العمل ممكن يرفد اي شغيل عنده، لا في قانون فيدرالي بقى على الولايات كلها بيقول ان العمال ليهم حقوق، ولو كان الفصل فصل تعسفي واتقدم بيه حاله للمحكمه او حاجه لازم يبقوا اتنين او لو واحد ومعاه واحد تاني بيكتبوا هما الاتنين زي عريضه الدعوه كده وبيروحوا للمحامي وهما الاتنين بيمضوا عليها. في الحاله دي باسم القانون الفيدرالي دوت انت محمي من الشركه بتاعتك، حتى لو كنت شغال فيها لسه مستمر فيها بيحموك ان انت زي ما تقول يعني انت رفعت قضيه وانت لسه شغال فراحوا مفيرينك مثلا، لا بالقانون الفيدرالي دوت انت محمي لو عايز تعمل حاجه زي كده. اوكي it's very good. Okay, what about if I need to do some activity about any work related problem, like I need to have another one with me at work and we have the same issue with our supervisor or our manager and we went to the HR, nobody solved the problem and we still have the issue with the same person or with the same manager or department. Can you tell us do your experience about some cases you faced and you was involved on it about the same issue, like someone get bad experience at work or whatever. Can you tell us some experience and some example about some of the issue you face in your organization? Yes, definitely. I mean, we work a lot with construction workers, and in that area, in that industry, what we're seeing is a lot of deaths in the workplace. Our most recent was a 16-year-old, one of the most recent, not the most recent, unfortunately, a 16-year-old that died, working at a project near the Nissan Stadium at La Quinta, is the project called. And he fell because he wasn't provided a harness. And that is something that we're seeing a lot in the construction industry. Not providing safety equipment, employers forcing workers to work in unsanitary conditions, not providing training that you need for specific machinery or tools. We're seeing not just in the construction industry, we do see it a lot in cleaning workers as well. There's a lot of retaliation. When employers stand up for their rights, and manager often isolates them, puts them to work in a way that they might not get to interact with other workers. We see that sometimes to the workers that are standing up for themselves, they might get increased or reduced hours as form of punishment. They might get threats. If the worker is an immigrant, they might threaten to call ICE or call the police. In a lot of intimidation. We see that often employers don't pay overtime.
especially if workers are new to the United States and they don't know that they are entitled to overtime pay. Um, on another side, sometimes we see employers making workers work just a little bit less than 40 hours a week. We see this a lot in restaurants. And that is so they don't have to pay the workers health insurance. Okay. Sometimes we see, yeah, that's good. Okay. It's a very important answer. هي أنا سألتها من خلال خبرتها في المنظمة اللي هي فيها، تقدر تقول لنا على بعض الأمثلة اللي هي شافتها بنفسها، مشاكل بتحصل للناس في أشغالهم وفي شركاتهم. فطبعا هي مؤخرا، يعني دي أجدد حالة تقريبا كانت عندهم. كان في ولد عنده 16 سنة بيشتغل في زي مشروع قرب نيسان ستاديوم اللي في الداون تاون، وطبعا اتوفى. فده طبعا كانت مشكلة كبيرة، لأن ما كانش فيه أدوات أمان للولد اللي توفى. يعني ممكن يكون في مكان عالي، مش مدين له أحزمة كويس تربطه، فوقع اتوفى. ممكن يكون لقوا مشكلة إن في مشكلة في التدريب، ما اتدربش كويس، يعني جه واشتغل على طول. وده طبعا ممكن يحصل مع اي حد بخلاف الحاله ايه هي يعني. بس في ناس كتير بتواجه مشاكل في اشغالها بسبب عدم وجود ادوات امان، عدم وجود تدريب كفايه. يعني ممكن يشغلك على مكنه او جهاز انت ما تعرفوش، ما عندكش خبره كويسه بيه، ممكن تحصل لك اصابه. وده طبعا ممكن يحصل مع اي حد في اي شركه باختلاف الانواع. لو الشخص دوت ابتدى يسأل عن حقوقه، او هم حسوا ان هو بيسأل وبيحاول زي يعني حركة، او زي مش هنقول مظاهرة يعني، بس حاول يقول رأيه للناس كتير وبدأوا الناس يتلموا حواليه، ممكن يواجه في الحالة ديت يلاقيهم مثلا بدأوا يحطوه في مكان بعيد عن التجمع اللي فيه ناس، حطوه في أوضة لوحده، حطوه على لاين لوحده يشتغل عليه من غير ما يكون بيتكلم مع حد. ده لأن عايزين يعملوا زي رأي عام ضدهم، ودي حاجة من ضمن الحاجات اللي هم عشان يحددوا حركتهم في الشركة. ممكن طرق العقاب تبقى مختلفة، ممكن يقلل عدد الساعات بتاعتك، ممكن في ناس بتتهدد ان هي تترفد، وده بيحصل. وطبعا ممكن، وده بيحصل كتير مع الناس اللي بيتكلموا اسباني وكده، ان هم بيقولوا لهم احنا ممكن نتصل لكم بالبوليس يجي يقبض عليكم عشان انتم ما معكوش ورق. ممكن في مطاعم كتير من ضمن الحاجات اللي هي شافتها ان هم ما بيدولكش ال 40 ساعه بتوعك، يدوك اقل منهم شويه، يعني يدوك 35 ساعه 36 ساعه. لان انت لو عملت 40 ساعه، المكان اللي انت شغال فيه هو مضطر ان هو يدفع لك جزء من الانشورنس، ضمان صحي او تامين صحي. فطبعا بيدوك ساعات اقل من ال 40 عشان ما يبقاش ليك حق ان انت. فكل دي وسائل يا جماعه بتحصل مع الناس اللي بتشتغل. لو واجه مشكله وبدا يتكلم فيها، هم عرفوا ان هو بيتكلم فيها، ممكن يحطوه تحت الضغوط ديت. اوكي. another question please. What can we do exactly to start looking for our right as workers in our organization? What we need to start with? What is the steps? The most important thing one can do is to organize, right? That starts with number one, answering this question: who is your people? So at your workplace, you need to have a good sense of who your coworkers are, whether they are friendly to you, whether they are friends with a supervisor. Who are they? Do they have lives outside the workplace? I usually ask the workers to make a list of all your coworkers or the people that you are in constant interaction at your workplace. Make a list of them and make sure that you have ways
to talk to them outside of work or during lunch, which are the only times that you can really talk to other workers about organizing, right? And sometimes the lunch is not that easy to do. So always make sure that you start, perhaps during lunch you make a quick conversation with your coworker and get their phone number, right? Make sure that you can start having conversations with those workers outside of the workplace. That is the first step. Second. اوكي. Okay. اول حاجه بتقول لكم لو في عندكم مشكله في مكان معين في الشغل عندكم، اول حاجه تبقوا منظمين، ودي طبعا هي بتنصح بالموضوع دوت. لازم ننظم نفسنا نمره واحد، نحس ان المشكله عامه مش مشكلتك انت لوحدك، ولو مشكلتك انت لوحدك يبقى مشكلتك انت، لكن لو مشكلتك وانت شايف ان هي مشكله كذا حد، نمره واحد ما حدش يتكلم جوه الشغل في الموضوع دوت. لو هتتكلم تتكلم مثلا في فتره الغداء بتاعتك، ودي طبعا بتبقى فتره قليله وبتاكل فيها، يفضل ان انتوا تتكلموا بره الشغل، عشان دي بتعتبر من ضمن الحاجات اللي بتبقى ضد قوانين الشركات، ان ناس تتجمع. التجمعات دي في حد ذاتها دي بتعمل مشكله، وانت كده ممكن تعرض نفسك وللناس اللي شغاله معاك يعني لمشكله ممكن بكل بساطه زي ما قلنا ان ليهم الحق ان هم يرفدوك. فمن فضلكم نكون حريصين، لو عندنا مشكله حقيقيه نتكلم فيها ويا ريت ما يبقاش على السوشيال ميديا. I just give them some advice, as well as stay away from the company or the workplace. Don't share this information in the social media, because sometimes the people get what you post or whatever, and they knew you are preparing or try to do something which it can be easy coming against you. What do you think about that? And I think the question was that the social media. The question is social media. I think that when you're starting to want to organize, I will make sure to keep any information safe from the employer. But eventually, I think social media could be useful. So eventually, perhaps. I think the most important steps is number one, to get to know your coworkers. Make sure you can have one-on-one conversations with your coworkers, right? So after work and when it's only you or it's only a small group of workers, I will advise to keep it private, the information about the organizing efforts, right? Because there is risk involved with some of this information coming to light, especially when we are not at that point of the campaign yet. Okay, I have something very important because we move on for your second step. We think or we plan all this stuff because they didn't go first to their leader if they have problems, their manager or the HR department in their organization. After they went to both of them and they didn't get any kind of resolve for their issue, they will start what you're saying. That's right? I didn't get the last part. What was the last part? Okay, they have to share their problem with their management team and HR team. If they didn't solve the problem, they are going to do what you're saying right now. Is that right? Well, I mean, it really depends on the specific workplace, right? I think that in some workplaces it's very easy to just go and present the problem to your manager. Mm-hmm. I think in my advice would really depend on what kind of workplace we're looking at. There are some workplaces with a lot of intimidation and retaliation, in which maybe the workers don't feel comfortable going to their manager on their own. Okay.
دلوقتي انا سالتها يا جماعه لان هي بتقول الخطوه الثانيه ان انتوا تحاولوا تخلوا في سريه، يعني ما تنشروش المعلومات اللي انتوا بتتكلموا فيها، ما تتكلموش فيها مع اي حد، وعاده بتبقى المشكله معاك انت وواحد مثلا مشكله، فبيفضل انتوا تتكلموا معاه يعني مع بعض واحد لواحد بره الشغل في المشكله ديت. فانا سالتها سؤال برضو، قلت لها احنا بنلجأ للحاجات ديت ده في حاله ان احنا رحنا للمدير بتاعنا ما حلش المشكله، ورحنا لاداره شؤون العاملين ما حلتش مشكله. لان برضو زي ما انتم عارفين يا جماعه كل شركه او مكان ليه قواعد بتاعته، ليه قوانين بتاعته. فمن ضمن القوانين والقواعد دي احنا لازم نكون نمره واحد عارفينها كويس جدا عشان ما نضرش بمكاننا في الشغل. انت خالفت التعليمات، خالفت قانون الشغل، انت دلوقتي يستحق عليك العقاب ايا كان ايه هو. فاللي احنا نعمله نمشي الخطوات السليمه تبع الشغل زي قوانين الشغل ما بتقول. لو انت ليك حق هتقدر تاخده، ما قدرتش تاخده تبتدي تعمل الحاجات دي. I just told them explain what we talking about the HR or the management because sometimes it's critical situation and some of the company have their own rules, human resource rules, which we didn't need to be against this rule. We have to follow the rule first. If nothing has been solved or the issue still there, we will start doing our steps like you said. What is the second step, Cecilia? Yes. So the second step, once you have some idea of who you can reach out to first, I will start trying to have conversations with my coworkers, starting with whoever is safest to go to, and then working my way up. The main goal in organizing is to create trust and solidarity among workers. So trust relationships are about trust, and I want to make sure that I build trust with my coworkers. That's what the conversations are for. So with the conversations, I want to learn what it is that my coworker is experiencing too. Perhaps I am worried about the fact that I haven't gotten a raise. Perhaps my coworker is upset about the fact that we don't get enough breaks. So I want to find out what it is that they want to change at their workplace, because even if we are working for the same employer, we might have different concerns. Okay. هي بتقول الخطوه الثانيه، طبعا دي حاجه مهمه جدا يا جماعه زي ما قلنا. اول حاجه هي الثقه ما بين الاشخاص اللي هيقوموا بالموضوع دوت. او لو انت عندك مشكله، ممكن يبقى انت المشكله بتاعتك مختلفه عن مشكله فلان اللي معاك او زميلك في الشغل، اخوك، مراتك. ممكن انت يكون مضايقك قوي موضوع مثلا ايام الاجازه لما بتطلبها مش بيدوها لك. زميلك عنده مشكله تانية ان هو بقى له مثلا سنتين ثلاثه ما زادش في المرتب بتاعه. واحد ثالث عنده مشكله ان هو ما بياخدوش راحات كفايه خلال يوم الشغل، يعني البريكات بتاعتهم نص ساعه بس، بيبقوا عايزين ياخدوا وقت تاني لان الشغل يعني عضليا بيبقى مجهد، فعايزين ياخدوا اوقات راحه اكتر. فاحنا نحدد المشكله بالظبط اللي عندنا، نتكلم فيها، واهم حاجه ان الموضوع زي ما بيقولوا لو السر خرج عن اتنين ما يبقى السر. لازم يبقى في ثقه متبادله والموضوع يمشي بنظام شويه. Go ahead, Cecilia. Yes. So that we think often of this process as a ladder of compromise that we need to build, a ladder of trust. So with each increasing step, the more that we talk to other coworkers, the more that we do things together, we have risk. There's always risk, and there's always going to be an increased amount of risk to retaliation. So when we go on, for example, when we all go on strike and take collective action as workers, that's risky, right? We want to make sure that everybody else shows up to the strike,
or else we are gonna be fearing, we can risk be singled out by the employer and face retaliation, right? Okay. So we wanna. Go ahead. I'm sorry. We wanna start building trust. We wanna make sure that, like, after I learn what it is that my coworkers want to fight about, then we wanna have a meeting. We want to meet and we want to be on the same page about what it is that we want to fight together. And we want to use that to craft our demands. What it is that we all can agree that we want to change. What it is that we all agree that we want to change. And then we want to put that in writing and sign it by each employee. اوكي. هو طبعا الخطوه الاساسيه والاولى اللي بتبني السلم زي ما هي بتقول، يعني اللي بيعتمد عليها بقيه الخطوات، اللي هي خطوه الثقه ما بين الناس اللي عندها مشكله دولت. طبعا بعد ما بتتحدد اطراف المشكله ومين اللي عنده مشاكل، بيقعدوا مع بعض يشوفوا ايه المشاكل اللي عند كل واحد، بيجمعوها كلها في حاجه واحده، بحيث ان لو حصل ان ممكن الشغل لو عرف بالاجتماع دوت ممكن الناس دي تتضرر، يعني ممكن فعلا يتضروا في شغلهم، ممكن يحصل معاهم حاجات كتير. فيفضل ان الاجتماع يبقى للناس اللي بتخصها المشكله بس طبعا، وتشوفوا ايه المشاكل اللي عندهم، تتكتب ايه هي المشاكل، ويكونوا ليكوا طلبات محدده. مش كل واحد يطلع بطلب وما يوافقش على طلب زميله، يقول له لا انت الطلب بتاعك ده ملوش لازمه عندي. لا، كل واحد رايه بيبقى مهم بالنسبه له، الطلبات اللي عايزها بتبقى مهمه بالنسبه له. مش عشان انت شايف ان لا موضوع الزيادات في المرتب اهم من ان احنا ناخد اوقات راحه. لا، ممكن يكون واحد غيرك تعبان جسمانيا محتاج اوقات الراحه وما يهموش قوي موضوع زياده. فلازم تجتمعوا، تعرفوا ايه هي المشاكل، تعرفوا ايه هي الطلبات بالظبط، ونحاول ان احنا ما نقصرش او يعني ما نجيش على حقوق في الاجتماع ده. لازم نبقى متفقين، نتفق على نقط معينه ونكتب بيها ورقه، نكتب بيها زي طلب كده وتمضوا عليه، لان في مخاطره على الناس ديت لو حد عرف ان الشغل ممكن يرفدهم فعلا. اوكي، جو اهيد سيسيلي. Yes. Did we still have some steps? That's right. Go ahead. I just think that is the hardest part. Get on the same page, right? So, we just build relationships till we are all on the same page about the things that we want to change in our workplace. And then we need to look at, what it is that we have, what tools we have at our disposal, or what advantage do we have that we can use to get what we want. And when we are talking about a workplace, that is our labor, right? We can use our labor, which is very important. Without us, our employer cannot make a profit. Mhm. So once we are in agreement into what we want to change, then we bring that letter of demands to our employer. It doesn't have to be in writing, but it's useful to have the proof in writing. And then we are all gonna say, hey, we want this. And if we do not get it in a specific time, then we might escalate. Perhaps we stop working because we don't get this demand. اوكي. هي بتقول الخطوه الثالثه بعد كده، بعد ما نقعد ونتفق، واهم حاجه ان احنا نتفق زي ما قلت. لو ما اتفقناش يبقى كأن شيئا لم يكن، ما تعملوش اي تحركات، لان دي ممكن تبقى فيها خطر على. لازم تتفقوا مع بعض عشان بعد الاتفاق دوت يشوفوا ايه هي الحقوق اللي ممكن تاخدوها. لازم تفهموا كويس ان العمالة في اي مكان هي اللي بيعتمد عليها الشغل. هم بيعملوا مكاسب من خلال العمالة اللي شغالة عندهم. من غير العمالة ديت الاشغال ممكن تقف. فلازم تتفقوا ايه هي المشكلة، تقعدوا مع بعض تشوفوا ايه طلباتكم، تتفقوا عليهم،
وبعد كده بيتم عرض الطلبات دي على صاحب العمل، اللي هو بيتقال مثلا طلبات معينه فلان وفلان وفلان، احنا كتبنا زي طلب وماضيين عليه ونعمل الحاجات ديت، وهنشوف ايه الخطوه اللي بعد كده. جو اهيد سيسيليا. And I think that for me, that is it. So we always gotta think about, what our source of power or leverage we have with our employer. That's usually our labor. So just get to know your coworkers, get on the same page, and ask for the things that you want together. اوكي، اهم حاجه تبقوا مع بعض، تقدموا طلب واحد كلكم تبقوا ماضيين عليه، تقدموا الطلب دوت وتقولوا احنا عايزين كذا وكذا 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 للطلبات بتاعتكم. What about if the organization or the company doesn't agree about what we wrote and they didn't do anything? That is usually what happens. And for that reason, I think that it is very important to know that we have something our employer wants. We have more power than we think as workers. Without our labor, without our work, our employer cannot make money. And that's what they want. They want money. So if we all get on the same page, if we have a strong commitment to each other and a strong solidarity, then we can ask for things. And it's also very, very, I definitely recommend that if you are thinking of engaging in collective action, that you reach out to community organizations like Elmahaba Center or Workers' Dignity or other centers in your community that might support you from the outside. Okay. And that could support a big community public pressure campaign from outside the workplace in solidarity with the workers inside. Okay, if the work or the company or the organization didn't agree about what we present, can we go to the lawyer or what we can do after that? If the employer retaliates against you as a group of workers, if the employer retaliates against you and doesn't want to give you the demands but discourages you from acting as a group, then what we can do is file an NLRI claim, something known as an unfair labor practice. Okay. You can file those online on the website of the NLRB, which is the board that enforces the right to organize, which is the federal law, the NLRA. اوكي، بعد ما نتفق كلنا ونقدم للشغل بتاعنا ايه هي طلباتنا، الطلبات دي ما توافقش عليها، طبعا بنشوف حد يحاول طبعا يبقى من بره الشغل من الطلبات ديت، هيقولوا له طب انت مالك، انت بتعمل ايه؟ هيقول لهم ان انا في الكوميونتي والناس دي عندها مشاكل والمشاكل دي 1 2 3، وهم طلبوا مساعدتي بما ان احنا نون بروفيت اورجانيزيشن، فبنروح نتكلم معاهم. لو الشغل ابتدى يتخذ ضدكم اجراءات معينه زي ان هو اداكم مثلا دوكيومنتيشن رايت اب، اداكم وقفكم عن العمل لحين التحقيق، كل الاجراءات ديت بتعتبر افعال مش من العدل ان هي تحصل مع الموظفين، وليها اسم معين نو فير ليبر براكتس، يعني الشغل اتخذ ضدك اجراءات ما فيهاش اي نوع من العدل بما ان انت طلبت طلبات معينه. لازم نبقى محددين جدا، وممكن تفايلوا البروبلم المشكله اللي عندكم ديت على ويب سايت، الويب سايت دوت بتاع برضو منظمات بتدور على حقوق العمال مش نقابات، احنا بعيد تماما عن موضوع النقابات يا جماعه اللي هو اليوم. تمام؟ من خلالها بعد كده لما انت بتعمل الموضوع دوت في حد بيتصل بيك من الويب سايت دوت بيقول لك ايه هي المشكله، بيبحثها معاك، بيشوف ايه هم يعني الاعضاء او الناس المجتمعين على نفس المشكله، بيبتدي يناقشها معاهم، وممكن الناس دي بيبقى ليها اتصالات ان هي تتصل بصاحب الشغل
وتعرف ايه هي المشكله بالظبط. اوكي ليديا you're gonna write down the website. ليديا الويب سايت يا جماعه على الكومنتات، اللي هو المفروض اللي هو الويب سايت اللي بتقدموا عليه الشكوى ده لو الشغل ما وافقش على طلباتكم وابتدى ياخد ضدكم اجراءات تعسفيه. اتفضل. Mr. Yusuf have a question please. I have a question for you. Assuming company A, they have plan or branch in Chicago and another one in Nashville. The one in Chicago has certain law according with Chicago or with Illinois, and the one in Nashville has certain law according with Tennessee. And there is a few things conflict in between. And there is an issue happened in Nashville because the law is a little bit restless or something like that. So can employee ask to be treated as the one in Chicago? And can I ask the industry in particular? Is this the same employer but different states? But let us say the hotels industry, they have different rules in different area. So yeah. So unfortunately, the labor laws in Tennessee are not the labor laws of in Illinois. And Tennessee, as I mentioned, has some of the worst labor laws in the country. It's very hostile for workers. So legally, an employer can get away with a lot more and with treating workers with a lot less dignity. However, I think that when employers organize and get together, that is how you change these awful policies that we have going on here in Tennessee. So in Illinois, many workers have organized and have changed some of the laws in order to favor workers, to be on the side of workers. In Tennessee, we have a long history of, slavery and of segregation, and we are still dealing with some of those consequences. Okay. However, workers can do anything if they are together and they organize to change their immediate reality. اوكي استاذ يوسف سالها، قال لها لو الشركه ليها فرعين، مثلا فرع هنا في تينيسي وفرع في شيكاغو في إلينوي، الموظفين هناك خدوا حقوق معينه عن طريق تنظيم حاجه، او القانون في الشركه هناك مختلف عن القانون في تينيسي هنا. هل لو واحد من العمال اللي في شيكاغو خد حقه بطريقه معينه، واحد هنا في تينيسي يقدر ولا لا؟ هي قالت له هو ما ينفعش، لان من ضمن يعني أسوأ الولايات في حقوق العمال هي تينيسي. زي ما قلنا قبل كده، صاحب العمل ممكن يرفدك بدون اي اسباب. ففي الحاله ديت هي بتقول من خلال تنظيم الشكوى، اتفاق الناس على نوعيه الشكوى، اتفاق الناس على الطلبات بتاعتهم، ممكن يحصل تغيير فعلا حتى لو ده ضد مبادئ الشركه. فهي بتقول لازم يكون في اتفاق، والناس عندها مشكله معينه، لان خلي بالكم تينيسي من ضمن الولايات اللي كان فيها اللي هو العنصريه طبعا، كانت ضد السود والعبوديه والاجانب، ومن ضمن الولايات اللي يعني فعلا حقوق العمل فيها يعني متحركه بطريقه يعني بطيئة ضد العمال وبطريقه بطيئه جدا. فبتقول لك ان ممكن يحصل تغيير، بس الناس تتفق وتتحد ويبقوا ليهم طلبات معينه موحده ليهم كلهم، لو كذا واحد حصلت معاه نفس المشكله. اوكي I think I still have two questions for you, Cecilia, until we move on
to any question coming from the audience. My rights with the company during COVID-19. What are my rights? Well, there are some laws that were passed due to coronavirus, including like the Families First Coronavirus Act, which allows employees at companies, I believe especially places that have like more than 50 people at their work site, and I need to check that information. You are allowed to go on to receive paid leave to the full 100% of your salary if you're experiencing COVID symptoms or you're in quarantine, or to or 2 weeks at like 3/4 of your regular rate if you're taking care of someone. There you also have the right to unemployment benefits if your employer laid you off due to coronavirus. And you have the right to ask for safe conditions at work as well. أنا سألتها سؤال إيه هي حقوق العمال والموظفين خلال الفترة بتاعت كورونا فيروس، فهي قالت طبعا أهم حاجة لو أنت أو حد من العيلة عندك اكتشف إن هو عنده كورونا، طبعا بيحصل لك سيلف كورنتين، بتتعزل، وفي بعض الشركات بتدفع 60%، في شركات بتدفع 75%، في شركات من مرتبك لمدة أسبوعين، يعني في ناس ما بتدفعش حاجة خالص، في ناس بتدفع المبلغ كامل، أجرك كامل، فده على حسب كل شركة. وطبعا من ضمن الحاجات ديت الأماكن اللي فيها أكتر من 50 واحد طبعا بيبقى ليهم، وده طبعا اكيد احنا شفناه في حاجات كتير في الناس اللي شغاله في مصانع وفنادق، بيبقى في طرق معينه في الامان، لبس الماسكات، الهاند سانيتايزر في كل مكان، بيبقى في قواعد معينه للحفاظ على امان وصحه العمال. واحنا كنا ذكرنا قبل كده في حلقه، لو انت في مكان او في شغل شايف ان في مشكله في الموضوع ده لازم تقول يا جماعه في مشكله، احنا مفيش مثلا وسائل امان كفايه. وطبعا من ضمن الحاجات التانية اللي بتحصل انت تقعد في البيت عشان خاطر ولادك في المدرسه، فاضطريت تقعد بيهم، حد عندك في العيله تعبان، عنده حاله صحيه فلازم تقعد بيه، كل الكلام دوت اندرج تحت ان احنا ممكن نقدم على ان امبلويمنت اللي هي اعانه البطاله. في ناس كتير اترفدت من شغلها بسبب الكورونا فيروس، فدي برضو قدمت على اعانه البطاله. فالحالات كتير، وبالذات في موضوع كورونا دوت اهم حاجه الامن والامان بتاع الموظفين في المكان. لو في طبعا اكتر من 50، حتى لو ما فيش بيبقى في اجراءات معينه لازم تتخذ، وده باوامر من اداره الصحه هنا في تنس، مش بمزاجهم، يعني مش كل واحد بيعمل حاجه بمزاجه، لا دي اوامر معينه بتتاخد، ولازم الشركات اللي فيها تجمعات بتتخذ اجراءات صحيه معينه عشان تحافظ على حياه الناس اللي فيها. My last question is I am not a full-time worker. I am a part-time or on call. Did I have any kind of rights if I get the same issue like against me, or someone treating me, or threatening me, or something going on, but I am a not full-time worker, I am a part-time or on call, did they still have the same rights? Yes. If two workers, it doesn't matter if they are part-time or full-time. If two workers decide to organize and request that an employer changes something, they are protected under the right to organize. And for example, with some of the when we're getting technical in the coronavirus related
coronavirus related laws, I believe that it doesn't make a difference in terms of part-time or full-time. They just have a threshold for the amount of money that you are making. بيرفكت. اوكي. هي انا سالتها سؤال، قلت هل الناس اللي هم شغالين وقت مؤقت او اللي هم بارت تايم او اون كول بيبقوا على اتصال ان هم يعملوا شيفت او حاجه، ليهم نفس الحقوق بتاعت الناس الفول تايم لو في مشكله من النوعيه دي؟ قالت طبعا. لو هم اجتمعوا زي ما قلنا، اتفقوا على ان في مشكله معينه بتحصل ضدهم او في حاجه حاصله معينه وقدموا طلباتهم والطلبات دي ما توافقش عليها، او بداوا يتعاقبوا ما ياخدوش شيفتات، ايا كان ايه هو العقاب اللي هو الكلام اللي قررناه قبل كده، فالفول تايم بيعامل معامله البارت تايم والاون كول في نفس نوعيه المشاكل دي. Okay, Cecilia, so far I finished the question we prepare for you, and right now Mr. Yusuf will start with us with some of the question for audience and watchers, okay, and viewers. There is a question. We work at the hotel in Nashville. We got layoff in March, then termination in August for coronavirus, and we still have BTO for us. بي تايم اوف اللي هو وقت Pay time مرفوع. off اجازات. for us. How can I get this BTO? The manager said when we come back, we will take it, but we got terminated or termination. Thank you. السؤال بيقول إن أنا بشتغل في لوكاندا في ناشفيل، وإن أنا خدت لاي أوف يعني من الشغل، وبعدين بعد كده فيروني خلوني رفضت بالسبب ان كورونا. فليه انا ما باخدش اللي هي البي تي او اللي هي كانت ليا عندهم؟ So fortunately, there is no law around PTO. So it will all depend of the specific agreement that you have with your employer. If there is, for example, a written handbook, an employee handbook, where it states what it says about the PTO requirements that the employer is gonna give you. And if it says so right there, like the specifics around the PTO that you're now getting, then I will reach out to a lawyer. But unfortunately, there is no law that goes over PTO, so it will come down to your specific agreement with the employer. هي بتقول انك ممكن الموضوع يرجع للقانون بتاع الشركة اللي عندك، وانت ممكن تروح لمحامي، بس في النهاية الموضوع هيرجع للاتفاق مع الشركة. ف يعني تقريبا الرد بتاعها بما معناه تقريبا مش هتاخد حاجة يعني. فمعلش أنا آسف، بس ده ما يمنعش إنك تسألي السؤال ده لحد من رجال القانون، احتمال يساعدك أكتر يعني. في سؤال تاني؟ ده سؤال خاص بالليل والانامبلويمنت والثلاث شغلانات. طبعا وفي حد كاتب مريم عزيز بتقول والدي واخد لي اوف من الفندق حتى نهايه شهر 12، ومع ذلك الانامبلويمنت موقوف من شهر ونص، واتصلنا بيهم كتير مفيش حد بيرد وبطلوا يصرفوا، وهو حاليا في البيت. ايه الحل؟ الا اننا بنعمل الويكلي سيرتيفيكيت، بيطلبوا 3 وظائف كل اسبوع رغم ان اللي اوف، ومع ذلك مش بيتصرف برضه. هو دوت اللي حصل يا جماعه في الانامبلويمنت ديبارتمنت دلوقتي مع كل الناس، مش معاك. حتى لو قدمت ال3 شغلانات، في ناس قاعدين لغايه دلوقتي ما بياخدوش من ساعه موضوع ال3 شغلانات ده ما نزلت. فمن الافضل ان احنا نبتدي ننزل فعلا ندور على شغل. ليه؟ لان دلوقتي الفرص كويسه، اشغال كتير مفتوحه وفي اشغال مريحه، مش شرط كل الاشغال تبقى متعبه جسمانيا، بس يفضل ان احنا ندور على شغل. في حاجات كتير. الحلقه اللي فاتت انا واستاذ يوسف انا اتكلمت على اوبر وليفت، وفي شغلانات كتير قوي ان انت ممكن تعمليها، ان انت بتسوقي، توصلي طلبات، تعملي حاجات. لازم هننزل نشوف شغل ملهاش حل. كل الناس بتقدم على 3 شغلانات، كل الناس ما بتاخدش اعانه البطاله حتى بعد ال3 شغلانات، وفي ناس خدت وفي ناس ما خدتش.
فالدنيا كلها ملخبطه، الناس كلها بتتصل بالتليفون ما حدش بيرد عليهم. فده العادي دلوقتي اللي حاصل، لان هم عايزين من الاخر الناس دي تنزل تشتغل. فلان لسبب من الاسباب، اسباب كتير، الفلوس خلصت، الولايه ما معهاش فلوس تانية تصرف، حاجات كتير قوي، في ناس خلصت الرصيد بتاعها اللي عندهم. فالحل الوحيد يا جماعه ان احنا ننزل نلاقي ولو حتى شغل مؤقت، اي مصاريف تيجي بحيث ان احنا نسند الدنيا شويه. وبعدين انت لو دورت لقيت ان انت بتاخد $275 في الاسبوع من الانمبلويمنت، انت بكل بساطه في اي شغل هتقدم فيها، حتى اوبر وليفت وامازون والحاجه وفليكس والكلام دوت، بيجيب دخل اكتر من كده. تمام؟ فمن الافضل معلش ان احنا ننزل نحاول نشوف شغل. بالنسبه للناس اللي ما بتقدرش على الشغل العضلي كتير، في مصانع كتير قوي الشغل بتاعها انت ممكن تعمله وانت قاعد، ممكن تعمله وانت واقف. فنحاول نجرب بس، لان دي مشكله حاصله مع كل الناس يا جماعه للاسف. another Cecilia, I'm sorry, I was answering a question related to employment. This is the reason it doesn't relate to you, but I just give the people some advice about it. اتفضل يا استاذ. another question: if an owner of a job for no reason fire one of his employee for no reason, can this person apply for unemployment? Yeah, so unfortunately, unemployment, you are able to apply for unemployment if it was not your fault. So it all depends on how exactly was the person laid off, was the person given a reason for their firing. So yeah, it will all depend on whether they were given a reason. So if it was based on the employee's performance, then unfortunately no. Okay. السؤال كان بيقول لو واحد بيشتغل عند واحد يعني في محل لوحده او حاجه زي كده، وصاحب المكان رفضه، هل ممكن يقدم على unemployment؟ احنا يعني الاستاذ اشرف رد على السؤال ده وانا برد عليه دلوقتي. الانمبلويمنت سهل جدا، قدم عليه واكتب كل حاجه صح. والله انت كنت كلامك صح، هتتقبل. انت في عندك مشكله، هيقول لك مشكلتك كذا، او هات لنا الدوكيمنت او الاسباب اللي بتاعت الموضوع. الانمبلويمنت ده حق من حقوقك، بس في نفس الوقت ده مش حاجه تقعد يعني تقول له اديني من اللي عندك يعني. ف في حاجه ثانيه؟ هو بس لو ان احنا يعني بمناسبه ان احنا اتكلمنا على الموضوع دوت يا جماعه، نخلي بالنا كويس ان النصايح ديت والحاجات اللي احنا جايبين فيها حد متخصص عشان يجاوبنا عليها، والاسئله اللي احنا محضرينها، احنا مش بنقول للناس اعملوا مظاهرات واتحدوا عشان ضد الشركه والكلام دوت، لا. في شركات كتير قوي في ناشفيل، شركات بتبقى عالميه زي ما استاذ يوسف قال، بيبقى ليها فروع في ولايات كتير، تحت كذا قانون في كذا ولايه. بس في شركات كتير بتسمع للموظفين بتوعها، بتقف معاهم لو عندهم مشكله مع مدير، مع اي حد، بيقفوا معاهم وبيحلوا لهم المشكله، سواء كان مديرك، سواء كان اداره شؤون العاملين. احنا الحلول والنصايح ديت احنا بنقولها للناس اللي للاسف زي ما بيقولوا ايه، العين بصيره والايد قصيره، ان هم ما عندهمش حل. تعصب، حد مستقصده في الشغل، كلام كتير قوي. وخلي بالكم برضو نقط كتير اتكلمنا فيها، يا ريت ما ناخدش يعني رأس الموضوع ونبتدي نبني عليه الحالة يعني. لا، لازم يكون الحالات متكررة، الظلم عام على كذا واحد، لازم نتفق، لازم نتحد، كلنا نوافق على حاجة واحدة. ودي هتاخد وقت وهتاخد مجهود، الموضوع مش سهل. عشان احنا نخش على الويب سايت اللي ليديا كتبته في الكومنتات ده عشان نفايل مشكلة، لازم يكون في ستيتمنت من كذا واحد وكلهم موافقين عليها. ما ينفعش بعد ما نقدم الستيتمنت لما حد يجي يكلمنا يقول له لا انا مش موافق على الكلام دوت، لا انا ليا طلبات تانية. ما ينفعش، الحالة هتعتبر كأن لم تكن، لان دي ناس متخصصة وبيخلوا الردود، والناس اللي بتقف معاكم ناس متخصصة.
يعني ناس عارفه في قوانين العمال بتاع تينيسي، فاهمه محاميين حاجات كتير قوي، بيبقى ناس متبرعه برضه. فنخلي بالنا ان احنا مش لاي سبب او كده يعني متضايق من الشغل، لا، ما الكلام دوت احنا بنقوله للناس اللي عندها فعلا هراسمنت، يعني ناس بتتهدد، ناس بيتحرشوا بيهم ان هم في الشغل عندهم مشكله، حاجات كتير قوي، اسباب كتير يا جماعه. ويعني ودي حاجه يعني لازم نتفق عليها. يا ريت نشوف الحلقه من الاول، لو عندك اي سؤال هتشوفونا اتكلمنا في ايه بالظبط. احنا بنشكر طبعا سيسيليا وبنشكر وقتها معانا ان هي فضلت لنا جزء من وقت عشان تجاوب علينا، متبرعه، وبنشكرها جدا. Cecilia, thank you so much for your time and for the opportunity you allow us to have, and for the chance we talking with a professional about the issue we can or we may face it in our community or our work area, which we appreciate what you did. And I was just gonna say something, you know, unusual for all the audience and the viewer right now. يا جماعة أيا كان مين اللي كسب الانتخابات، مين بقى الرئيس أو مش بقى الرئيس، إحنا المفروض زي ما الكنيسة علمتنا نصلي للحاكم بتاعنا، إن هو ربنا يوفقه، ربنا هنا في أمريكا وفي مصر وفي كل حتة ربنا عمره ما بيسمح بحاجة وحشة تحصل لنا، وده اللي إحنا اتعودناه من زمان على كده. دي حاجة تانية، من فضلكم لما حد يبقى عنده مشكلة يا جماعة ويشيرها على جروب من الجروبات اللي على الفيسبوك، من فضلكم لو حضرتك ما تعرفش الإجابة، من فضلكم يا جماعة بلاش التريقة على أحوال الناس. يعني في ناس كتير ساعات بيقولوا أنا عندي مشكلة في كذا وكذا وكذا، للأسف طبعا الردود عليه بتبقى صعبة جدا. انت شايف ان هو هزار، او يعني انت بتهزر، مش قصدك حاجه، بس ممكن الهزار ده ياثر على الشخص صاحب المشكله يا جماعه. ومن فضلكم الجروبات بيبقى ليها ادمن، من فضلكم لما يشوف كومنتات وتعليقات من النوع دوت على واحد عنده مشكله، يا ريت يا جماعه تتمنع، لان بنشوف كتير لو انت ما عندكش اجابه اسكت، يعني اقرا المشكله وخلاص وعديها. اقرا يعني اقرا التعليقات، يمكن يكون فيها خبره. المشكله دي ممكن تحصل لك انت بكره، تحصل لاخوك، تحصل لمراتك. فيا ريت يا جماعه ما نستهنش باراء بعض، ما نتريقش على بعض، ما نتريقش من جهل البعض. في ناس كويسه جدا في الكوميونتي وناس بتساعد بدون اي مقابل، بس من فضلكم يا جماعه نحترم بعض، لان بيبقى في كتير قوي. انا للاسف بتاثر جدا، ما بحبش حتى اعلق لو انا عندي حاجه او حابب ان انا اقولها، بس دي يا ريت حاجه تيجي من الادمن نفسه، اللي هو لما يشوف تعليقات زي كده يا ريت يا جماعه يخلي باله منها، لان الناس بتبقى في مشاكل. احنا مش عارفين دلوقتي الظروف ايه، في ناس ظروفها كويسه، في ناس اكل العيش بتاعها ماشي وشغال ما تاثروش بالكورونا، في ناس اتاثرت بالكورونا. في حاجات كتير قوي حاصله يا جماعه في المجتمع معانا دلوقتي في الظروف اللي احنا فيها. من ضمنها ان حالات كورونا بتزيد زياده مهوله يا جماعه، عشان فصل الشتاء قرب يدخل، الجو بيبقى حر وبرد في نفس اليوم، الناس بدات تعيا بادوار الانفلونزا. الناس يا ريت تاخد الفاكسين بتاع الانفلونزا، لان الظروف اللي احنا فيها دي صعبه قوي. ولايه تكساس وصلت لمليون حاله يا جماعه. طبعا في ناس كتير بتخف، يعني في ناس كتير بتخف من كورونا. احنا لو بصينا هنلاقي 8 مليون حاله في امريكا، او 8 مليون تقريبا، 8 مليون، يعني حوالي يعني 7 مليون ونص منهم شفيوا وجات لهم كورونا وخفوا، بس في نص مليون 240 الف تقريبا اتوفوا بسبب كورونا. فناخد بالنا، نحافظ على صحتنا، صحه ولادنا وعيلتنا. فتره اعياد جايه، فتره تجمعات واجازات كتير جايه، يا ريت نحافظ على نفسنا، نخلي نفسنا في البيت، بلاش الخروج كتير. يعني حاجات كتير قوي نحافظ على نفسنا. موضوع كورونا الحمد لله بدأوا شركة فايزر وشركة تانية بدأوا يلاقوا فاكسين نسبة نجاحه أكتر من 90%، ودي طبعا أخبار كويسة. هيبتدوا يعملوا طبعا منها أمصال، ويبتدوا يعملوا منها يعني عشان الناس تبقى متاحة للناس، بس الكلام ده مش هيحصل قبل نص سنة
2021 عشان الناس كلها تاخدها. هيبتدوا بالدكاتره والناس الفرونت لاينر زي ما بيقولوا، الخطوط الاماميه اللي معرضين حياتهم للخطر اكتر مننا، دكاتره، ممرضين، ضباط شرطه، بتوع مطافي، مدرسين، كل الكلام ده دول اللي هيبقى ليهم الاولويه في الفاكسين الاول. فيا ريت لغايه ما يتم ان احنا نلاقي فاكسين نسبه نجاحه 100%، يا ريت يا جماعه نحافظ على نفسنا جدا. موضوع الفيس ماسك مهم قوي لكل الناس، ليك وللي حواليك، عشان انت لو عندك حاجه ما تنشرهاش للي حواليك، ولو اللي حواليك عنده حاجه ما تجيلكش. فمن فضلكم الموضوع ده مهم جدا، يا ريت نحافظ على صحتنا وصحه اللي حوالينا. اتفضل يا استاذ يوسف اختم. Cecilia, thank you, and I would like to conclude everything and just say it as a whole to the people, so just bear with me for a minute or two. النهارده احنا كنا بنتكلم على قوانين العمل وازاي تحافظ على نفسك وازاي تستعملها. اول حاجه افهم الشركه ايه اتجاهاتها، مش اتجاهاتها السياسيه، اتجاهاتها بالنسبه لقوانين العمل والسيفتي بتاعتك، الامن بتاعك وحقك وحقوقهم. ودي هتعرفها من الاورينتيشن، وبعد كده ممكن مع الناس اللي انت بتشتغل هيقول لك تعمل دي وما تعملش كده، وافهم الصح من الغلط. تاني حاجه، لو انت جديد شوف الناس التانيين بيعملوا ايه، واتبع قوانين الشركه، ما تخترعش. الشركه يعني الطريقه اللي هي ماشيه بيها ده نتيجه خبرات ونتيجه حاجات اتعلموها، وبيحاولوا يحافظوا عليك على قد ما تقدر، لان هم برضه مش عايزين حد يرفع عليهم قضايا ولا كلام من ده. لما يكون في مشكله اسال اللي جنبيك على الصح والغلط فيها، افهم ليه هي بتتعمل كده. لو انت يعني في حاجه حاسس انها خطر، ممكن تكلم اللي معاك وتشوف اذا كانت خطر ولا لا. لو انت مش مقتنع ممكن تكلم رئيسك او الاتش ار، تقول لهم انا عندي الموضوع كذا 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 وعندي مشكله. بس تتكلم بطريقه انك عايز تفهم الموضوع، مش بطريقه انك بتدور على خناقه او هم غلط وانت صح، لان في الحالات دي انت هتترفد، هتطير من الشغل. لو انت حاسس ان في مشكله كبيره ومحتاج تصليح او تصليح لمسارها، اول حاجه ابتدي بالناس القريبين منك، اتكلم معاهم بره الشغل مش جوه الشغل، وشوف اذا كان الموضوع مناسب ولا لا. جايز ليهم اراء مختلفه، وانت جايز انت جاي فية معينه ومش قادر تستوعب حاجه معينه. فما تتسرعش، لان زي ما قانون العمل لحمايتك برضه هي لحمايه الشركات. فالتسرع بتاعك ممكن يخليك تترفد ما تعرفش تعمل حاجه. فخلي فيه هدوء، افهم حقوقك، وما تقولش بقى اصل هم عملوا لي وعملوا لي. هي الشركه لازم تخليك تشتغل تنتج ب $50 عشان تاخد $10 مرتب، لان هم محتاجين يكسبوا ال 40 عشان يسووا المصاريف بتاعتهم. لو في اعتراض على حاجه، اهم حاجه انكم تتفقوا مع بعض كمجموعه وتكونوا عارفين انتوا بتقولوا ايه، وتقدموها للشركه، او تتبعوا انكم تروحوا تشوفوا قوانين العمل بتاعت الولايه تنفع او لا. في الحاله دي ممكن تعملوا كونتاكت مع وركر ديجنتي اللي هي المؤسسه دي، ممكن يساعدوكم. بس لو كل واحد اتصل بيهم يعني انا متاكد ان هم هيبيعوكم يعني. فلازم تكون حاجه كبيره وحاجه اساسيه وحاجه مش مضر واحد متضر بيها، مجموعه متضرره بيها. يعني لازم نبقى Thank you so much for having me. Sure, thank you. Thank you, Cecilia. So Thank you. at the end, we thank you for everything, for what information you provided to us today, and wish you the best. Thank you. Thank you. Appreciate it. Thank you. Okay. Bye bye. Thank you. Thank you. Remember, workers have power. Yes. Okay. Yes. Thank you. Bye bye. Thank you. Bye bye. Okay. Thank you. تصبحوا على خير. سلام.